من أين أتت كلمة مو باللهجة العراقية؟ كلمة مو باللهجة العراقية أكيد ما حد سأل منين اجت وشلون صارت ومنين أصلها. مو بالحقيقة هي من بقايا التراث اللغوي السومري، وهي أداة الجملة الفعلية السومرية اللي تبتدي بيها أي جملة، إذ لا يمكن لجملة سومرية أن تتكون وفيها فعل إلا بالبداية مو. اختفت اللهجة السومرية وبقت منها مو فقط. يستعمل العراقيون كلمة مو في لغتهم الشعبية، حيث هناك 6 استخدامات مختلفة لها لحد الآن. أولا مو النافية، بمعنى ليس. مثال عليها: أنت كسرت الاستكان، يكون جوابك والله مو أنا. 2 مو الناهية، بمعنى لا. مثلا مو تشغل المبردة بلا ماي. 3 مو الاستفهامية، بمعنى أليس كذلك؟ مثلا عمرنا راح يخلص مولده لو وطنية، والجواب يكون مو بالله. 4 مو السببية، بمعنى لأن. مثلا الأب: ابني ليش اللي هسه ما جايب صمون؟ جواب الابن: يابا مو المخبز معزل اليوم. 5 مو الظرفية، بمعنى عندما. مثلا مو تروح للسوق وما تشتري، اشتريها بدربك وتعال. 6 مو التوبيخية، والمثال على ذلك: مو قلت لك كم مرة لا تروح يمهم. وأخيرا مو التحذيرية، مثال على ذلك: مو قلت لك نزيز القاع وغيوم الصيف كذابة ولا تمطر، مو لو مو مو.